السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو على خير. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم كعبه الطريقة ديالي انا اللي كنصاوب في الدار. كتجي صراحة زوينة ومعلكه وكتدوم مده طويلة، يعني كنخليها انا عندي في فريغو كتبقى ليا ما كيوقع لها حتى شي حاجة. نخليكم مع عندي هنايا سميتو نص كيلو ديال اللوز. انا شديت نص كيلو ديال اللوز، سلقته في الماء 10 دقائق وصفيته. وملي صفيته نقيته، ملي نقيته عاوتاني خليته ينشف ليلة كاملة. الصباح حيدت ليه، الصباح زدت له 200 غرام ديال السنيده. نتوما الا كتعجبكم الحلاوة ديروا 250. هي القاعدة كيلو في نص كيلو ديال السنيده، نص كيلو د اللوز في ربعه ديال السنيده. انا ضروري ديما كنقص انايا ديك 50 غرام كنقصها. غنزيد دابا عليه وسميتو ملي طحنته مع سنيده، طحنته معاه ها هو كيولا. دابا غنزيد ليه، الصراحة كتجي هاد العقدة كتجي معلكه في اللوز. اللوز انا كيبقى ليه مده طويلة وما كيخسر من الثلاجة. كنزيد له معلقه ديال ال confiture. انا ال confiture هذا ديال الليمون كنحتاجو انا، الاغلبية كنديرو كنصاوبو غير الغريبات والكعبة، كيجي الصراحة زوين. ما نكملش انا المعلقة كاملة، عندي معلقه ديال الزبدة حتى هي. معلقه ديال الزبدة شوية، معلقه ديال الزبدة، وغندير شوية ديال المسكه، شوية ديال المسكه حره. انا كنطحنها هنايا وكنحطها في شوية. كي قلت لكم عندي مسكه حره. غنزيد دابا معلقه ديال السكر glace، معلقه ديال السكر glace. غنشد دابا هادشي غندلكو مزيان، خاص يتدلك مزيان. كنزيد انا ما كنديرش الماء الزهر في العقدة، حيت هي الماء الزهر هو اللي كيخلي هذا الكعبة تفرقع. كندير غير الروح، ولا الا كان داك sachet ديري عاوتاني sachet د ال vanille من الاحسن. كندلكها مزيان. وأنا عبد مملوك الأشياء مقضية ربي نظر فيا. ها هي العقدة بعد ما كملتها، ها هي كنغطيها هنايا باش ما تديرش العجينة. ها هي قطعتها طريفات باش انا طلقتها. شي كتلقاها رقيق، كتلقى رقيقه. انا طلقتها في الماكينة. نبداو على بركة الله. انا بعد ما ساليتها هو شتي، انا دابا غنخليها تبات حتى الغدا الصباح ان شاء الله، بما نشفات عاد نطيبها. نخليها غير هكا ونحطها واحد السويف ونخليها حتى غدا ان شاء الله. صباح الخير عليكم. اليوم انا دابا الصباح. انا شاد دابا الفران، شعلت عليه ودوبت واحد شي الزبدة، غندهن بها هذاك الكعبة، غندهنها غير من الفوق. ندهنها وندخلها الفران. لك والله شائق مستهام. الله ايوا الله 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 يا مولانا، الله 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 ربي داوي حالي، الله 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 وشايف العالي، الله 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 يا مولانا، الله الله يا مولانا، الله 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 ربي داوي حالي، الله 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 وشايف العالي، الله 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 يا مولانا، الله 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 يا مولانا. ها هو بعد ما خرجته شي كيجي، انا كنخليه شوية يتحمر. غندهنو دابا بواحد شوية ديال ال nappage، غير شوية ديال ال nappage. باقا سخونة، غندهنها باقا سخونة، غندهنها غير بصبعي. باش تعطي داك ال brillant، وندخلها الفران سخون ولكن طافي. هذه هي الغريبة ديال الكعبة ديالي بعد ما طابت. نتمنى تعجبكم وتجربوها. انا غنقسم معكم وحيده، شوف كي كتجي معلكه زوينة، تجي معلكه وزوينه. تجي معلكه. نتمنى تعجبكم.